باسم الاب والابن والروح القدس كريا ريسون. يا رب ارحم، يا رب ارحم، يا رب بارك. امين. المجد للاب والابن والروح القدس امين. اللهم اجعلنا مستحقين نقول بشكر نيابه الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، تكون مشيئتك كما في السماء كذلك على الارض. خبزنا كفافنا اعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر ايضا المذنبين الينا، لا تدخلنا التجربه لكن نجينا من الشرير بالمسيح يسوع ربنا. فلنشكر صانع الخيرات الرحوم الله ابو ربنا خلصنا يسوع المسيح، استنى وعنق منا وشفق علينا وعضدنا واتبينا هذه الساعه، وايضا نساله احفظنا في هذا اليوم المقدس كل ايام حياتنا، كل سلام الضابط كل الرب الهنا. أيها السيد الرب إلهنا الضابط الكل أبو ربنا مخلصنا يسوع المسيح، نشكرك على كل حال من أجل حال في كل حال سترتنا وعنتنا وحفظتنا وقبلتنا إليك وشفقت علينا وعضدتنا وأتيت الساعة. من أجل هذا نسأل ونطلب محبة البشر إن احنا نكمل هذا اليوم المقدس كل أيام حياتنا كل سلام وخوفك، كل حسد وكل تجربة وكل فعل الشيطان وأمرة ناصر أشرار وقيام الأعداء الخفيين والظاهرين انزح عنا وعن سائر شعبك ومداخ مقدس هذا. أما الصلاحات والنفعات فارزقنا إياها أنت الذي أعطيتنا السلطان دوس الحياة وعلى قارب كل قوة العدو، واتقنا التجربة، نجينا من الشرير بنعمة ورفات محبة البشر ابنك الوحيد ربنا وخلصنا يسوع المسيح هذا الذي من خلاله المجد والكرام والعزة والسجود تاريخ بها معه وروح القدس الآن وكل الوان دائما. ارحمني يا الله عظيم رحمتك، بس كثر رحمتك تمحو اسمي تغسلني كثير من خطيئتي تطهرني. انا عارف باسم خطيئتي بتحيي لك واحدة قطعت الشر قدامك طريق تبرر وتغلب اذا كنت. انا ذو الاسامح اول لي وخطاياي وديت من امي هكذا حببت الحق لغوامة حكمتك ومسطراتها. تنضى علي بذوبك فطر تغسلني في الابيض واغسلني السلك اسمعني السرور والفرح. فتبتاج عظام المنسحك أسف وجهك عن خطايا من حكود أسامي خد من أخينا خلقية الله روح مسخي من جدد في أحشائي لترحني قدام وجهك روح قدوس تنزحه مني. منحني بقى خلاص وروح مدبر عضدني في أعلى من الأمر ونفقون إليك يرجعون نجيني من الدم يا الله خلاصي. فيبتاج لساني ببرك يا رب افتح شفتي فيخمر فم تذبيحك، لأنك لو أصلت ذبيحة لكنت الآن أعطي، لكنك لا تصر المحمود فالذبيحة الروح والقلب والمقدس المتواضع لا ينزله الرب. انعم يا رب بسرتك على صهيون وتبني أبنار لشرين حينئذ تصر الأذباح البر القربان وحقان يخرجون عن ذبح العجول الليل. ويا تعالوا نسجد، تعالوا نسأل المسيح إلهنا، تعالوا نسجد، تعالوا نطلب المسيح ملكنا، تعالوا نسجد ضر المصير مخلصنا. يا ربنا يسوع المسيح كلمة الله بشفاعة القديسة مريم جميع القديسين حفظنا من بدأ حسنا ارحمنا كارادتك للأبد. الليل عبر ونشكرك أن نسألك تحفظنا في هذا اليوم المقدس واحفظنا بغير خطية وانقذنا. أسألكم أنا أسير في الرب أن تتركوا كما يحب الدعوة التي تعيد بها وكل تواضع قلب وداع وطول أنا معتبرين بعضكم بعضا بمحبة حفظ وحدانية الروح برباط الصلح الكامل لكي تكونوا جسد واحد روح واحد كما دعيتم الى رجاء دعوتكم الواحد رب واحد مان واحد معمودية واحد واحد هو الله ابو كل احد واحد هو الذي ابنه الوحيد تجسد ومات وقام من الاموات في اليوم السادس وقمنا معه واحد هو الروح القدس المعزز واحد وخنومه مبثق من الآب يطهر كل برية وعلمنا أن نسجد الثالوث المقدس بالروح بلاهوت واحد وطبيعة واحدة نسبح ونبارك. الصلاة باكر النهار مبارك قدمها المسيح ملك وأرجوية وخطاياه. توب الرجل الذي لم يسلك في طريق الخطاة لم يقف في مجلس مستهين لم يجلد في ناموسي يرطي وفي ناموسي يبقى بنهاره فيكون كالشعر المغروز عن مجال المياه تعطي ثمرة في حين ورقة لا يقتصر وكل ما يسطع ينجى فيه. ليس كذلك المركون، ليس كذلك انه كالهلال التسريح وجه الارض لهذا يكون مفقود في دينه والخطاه في مجمع سكين
الرب يعرف تاريخ الأبرار وتاريخ المنافقين. تباد لماذا ارتجت الأمة وتفكرت شعوب الباطل قاموا روح الأرض وتأمروا على الرؤساء معا على الرب وعلى مسيحه قائلين اقطع عليهم واطلع عنهم في اليوم الساكن في السماء يضحك بهم والرب نقيتهم حيز وكلموا وغضبوا ورجلوا بكم. أنا قمت ملكا على صيون جبل قدسي لأخرج بأمر الرب. رب لي أنت ابني وأنا اليوم ولدتك. اسألني فأعطيك الأمم مراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض ترعاهم بخضيب من حليب وآنية بخار تصعقهم. فالآن أيها الملوك افهموا تأدبوا جميع خضاع عبيد الرب بخشية. قللوا له بعد ارزنوا الأدب قال لي يا الرب فتدل عن طريق الحق عندما يتخذ غضبه بسرعة. طوبى لجميع متوكلين عليه يا رب. لماذا كسر الذين يحاربوني كسرهم قال كسري كل نفسي ليس له خلاص بإلهه أنت نصري ومجدي ورفع راسي بصوت يا رب صرخت استجاب لي من جبل القدس انا اضطجعت ولمن استخيف كده لان الرب ناصري فلا اخاف من ربوات المحيط بيك خائنين عليا. قم يا رب خلصني الهي ضربت كل من عديني من اسنان وخطاطك وخلاص وعلى شعبه وبركته. اذا دعوت استجبت لي في الشده فتراءف عليا بصمه يا بني البشر حتى مدى لماذا تحبون الباطل قول الكذب اعلموا ان ربك قد جعل قدوسه وعجب ان الرب يستجب لزمرخته. اغضبوا واختاروا الذي تقولوا في قلوب من دموا عليه في مداح واذبحوا ذبيحه الرب تبكوا على الرب. كثيرين يقول من يرينا خيرات اضاء علينا نور وجهك اعطيت سرور قلبي اوفر من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. بالسلام اضطجع وانام لانك انت وحدك اسكنتني على الرأي. انصت كلماتي واسمع صراخي يا رب واصغي لزوط تربتي. يا ملك وإلهي لإني إليك وتصلي الغداء تسمع روب الغداء أقف أمامك وتراني. لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يسكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالفه الناموس أمام عينيك. يا رب ابغضت جميع فاعلي الاسم وتغلق كل الناطقين بالكذب برج الدم والغش والذل والرب كسر رحمتك واسخد بيتك واسخد دم هيكلك المقدس مخافك يا رب يديني لبرك من اجل اعدائي سائل امام طريقك ليس في افواههم صدق قاطر وقلبهم حنجرتهم قبر مفتوح لسنتهم غش ودينهم يا الله واسكتوا في جميع مغرتهم كسر تفكهم تقتلهم اغضبوك يا رب. يفرح جميع متكلين عليك للأبد يسرون وتحل فيهم يفتخر بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت بركت الصديقين كما بترس المسرك للتانى يبيلوا يا لا تبغدني بغضب وتدمني حمني فإني ضعيف يشفيني في النعزام اضطربت يا نفسي ونفسي قد انزعجك وأنت يا رب إلى متى عد ونجي نفسي وحيني من أجل رحمتك في الديس في الموت من يذكرك ولا في الجحيم من يشكرك. تعبت بقوم التهنودي وعوم كل سيلة بسريري وبدموع بد فراش ذكرت من غضب عيدان هزمت من سائل أعدائي. بعيدوا عني يا جميع فاعلي الاسم إن الرب سمع صوت بقائي الرب سمع تضرع للصلاة قبل يأخذ وارتد جدا جميع أعدائي وارتد الوراء سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك على الأرض كلها ارتفع عزم عدالك فوق السماء من أقوالك يأتي صبحا من أجل أعدائي تسكن عدوه منتقما لأني أرى السماوات أعمال يديك قمر ونجور أنت أستوى من هو الإنسان تذكره ابن الإنسان حتى تفتقده من قصته قليلا عن ملائكة بالمجد والكرامة وابتوى أعمال يديك كنت كل شيء أخضعت تحت قدميك الغنم والبقر جميع وأبهائم الحق وطيور السماء وأسباب البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها ليلو يا خلصني في إن البركة تكوني وخلت الإيمان بين كل أحمد في الباطل شفاء غش بقلوبهم قلوبهم تكلموا يستأثروا جميع الشفاء الغش اللسان ناطق بالكبرياء الذين قالوا نعظم نكتبتنا شفاهنا معنا وفمن هو يسود عليه من أجل شفاء المساكين وتلاهي الباسين الآن
أقوم يقول الرب أصنع خلاص على نية كلام الرب كلام نقي فضة مصفاه مغربة في الأرض صفيت 7 أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل إلى الدهر فكونا ليك يمشون مثل عظمتك رفعت بين البشر هديل إلى متى تنسان إلى متى تصرف وجهك عني لمتى وردت هذه النشرات في نفسي وجع في قلب النار كله متى ارتفع عدو علي انظر واستجب لي يا رب الهي انا العيني لئلا انام الى الموت الا اقول عدو خويت علي للذين تحزنون تهلون ان انا زادرت اما انا فعلى رحمتك توكلت يبتاع القلب وخلاص سبح الرب المحسن رتب الاسم العالي يا رب من يسكن في مسكنك ويحب ذنب السالك بلا عيب الفاعل بالمتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ويصنع بقريب سوء ويخبر عارا من جيرانه فاعل الشر منزول امامه مجد الذين يتقون الرب يحلف بقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوه على الابرياء الذي يصنع الزعزع الابد هديله يا احفظني عليك توكلت قلت الرب أنت رب لتحجاب بصلاي أزر جامه بتسيل أرض وصنع فيهم كل مشيئته كسرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء إلى آخر أشترك في خرابينهم في الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيبي مراسي وكأسي أنت تترد إلى مراسي جبالك بالتقسيم وقعت علي في أرض خصبة وبني مراس ثابت يا رب يا رب الذي أفهمني الليل وعظتي كليتي تقدمت فرأيته الرب أمامي كل حين نعمين يتزعزع من أجل هذا فرح قلبي يتكلم لساني جسمي أيضا يسكن في الرجل لأنك لا تترك نفسك في الجحيم لا تدع قدوسك يا رب السيد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا أما مغربها يميلك من قضاء الليل ويا السماء تحدث مجد الله والفلك يخبر عليه يوم ليوم يبدي قول الليل الليل يظهر علم لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم الأقصى المسكونة بلغت أقوالهم جعل في الشمس ضربته ومثل العريس الخارج من خدره يتهلى مثل الجبار يسطع في طريقه من أقصى السماء خروجهم انتهى الأقصى ولا شيء يختف من حرارته ناموس الرب العيب يرد النفوس شهادة الرب الساقطة تعلم افتراض الرب مستقيمة ترفع القلب وصية الرب مضيئة تنير العينين من بعد خشية الرب ذكية دائمة لأبد الأبد أحكام الرب أحكام حق وعادلة مع مشيئة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجر كثير الثمن وأحلى من العسل والشهد عبدك يحفظها ويحفظها الثواب ألها فوائد من يشعر بها من الخطايا بتثر خطاياني ومتكبرين احفظ عبدك حتى بتسلطه علي فحينئذ اكون بلا عيب وتنكم كل خطيه عظيمه وتكون اقوال فمي وفكر قلبي مضيئ امام كل حين لانك انت معين مقدس هديل يا اليك رفعت نفسي الهي عليك في الدنيا وتنزل فيه اعدائي لان جميعا ترد ياخذوني ياخذ الذين يصنعون والطرق الاسم باطلا اظهر لي طرفك علمني سبلك هديني لعدلك وعلمني أنت هو الله مخلصه يا انتظر النهار كله اذكر الرب أما رأفاتك مرحبا ثابتة للأبد خطايا شباب وجاهلاتي لا تذكر فرحمتك اذكرني من أجل صلاحك يا رب إن الصالح مستقيم لذلك يرشي الذين يخطئون في الطريق يهدل ودعاء في الحب يعلم إن أعضاء جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته من أجل اسمك يخفى في خطيئة سيرة من هو الإنسان خائف الرب يشد الطريق الطار ونفسه الطيرات تذبح ونسر الأرض رب عز الحكيم واسم الله يقول له أن يعلن عين عينان تنظر الرب كل أن أبتزم وفخر رجلي انظر إلي وارحمني لأني ابن وحيد فقير أنا أحسن قلبي قصر خرجني من شبيه انظر ذلي وتعبي واخف لي خطاياي انظر لأعدائي فإنهم قد كسروا بطونهم احفظ نفسي فإني نجيني لا أخزي بإن عليك توكلت الذين يشرون في مستقيم لأسكبين انتظرتك يا رب يا الله انتظرين جميع شهدوا عديلوا يا الرب نور وخلاص ممن خاف الرب ناظر حياتي ممن ذا عندك تراب الأشرار مني يأكلوا لحم أعدائك وأعداء عصفوا وسقطوا
إن يحاربني جيش فلا يفرق إن قام عليك في هذا. وفي الواحد سألت من الرب يا التمس أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي أنظر نعيم الرب وتفرد في هيكله لأنه أخفاني في خيمته. في يوم شدتي سترني بستر مظلته على الصخرة رفعني أوز قد رفع راسي على أعدائي طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل وسبح ورتل الرب اسمع صلاتي لي الذي بي دعوتك ارحمني استجب لي فإني قلبك قال قلبي طلبت وجهك والوجهك فالتمس فتحجبك عني لا تعرض بغضبك عن عبدك كن معيني وتخذلني ترفضني يا الله وخلقني أبي وأمي تركان الرب قبلني علمني طريقة هديني بالسبيل المستقيم أجل أعدائي لا تسلمني وذلك لأن قد قام علي شهود الزور وكذبوا علي ظلما وأنا أؤمن أنه عاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب وتقوى شدت قلبك وانتظر الرب هديله يا الله إليه إليك وبكر إذا عطت نفسي إليك واشتاق في أرض مكان لما كان بهكذا طلعت من قوتك ومجدك لأن رحمتك أفضل من حياة شفتات تسبحك لذلك وبارك في حياتي وباسم أرفع يدي وتشبع نفسي كما من شحم ودم الشفاء لابتهاج مبارك اسمك كنت أذكرك على فراشي وفقات كنت أردت لك صرت لي عونا وزد جرحي تظهر نفسي ويمين عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي يدخلون أسافر الأرض ويدفعون اليد السيف ويكونون أنصبة للسعادة من ملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحضر به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد الليل وليتراءف الله علينا وباركنا ولينظر وجهه علينا ويرحمنا فتعرف الأمم طريقه في الأمم خلاصك تعترف لك الشعوب تعترف لك الشعوب الله تفرح أمم تحتاج لأنك تدين المسكونة بالعدل وبالاستقامة تهدي للأمم والأرض تعترف لك الشعوب يا الله تعترف لك في جميع الأرض أعطت ثمرتها بركة الرب باركها الرب فتخشى جميع الأرض هديله يا اللهم ارتفت معونة أسرع وعني يخزى ويخبر الطريق ويرتد للخلف ويخبر للدين يبتغول لي الشر ويرجع بالخزي السريع القليل نعمة يا نعمة ابتغل يفرح بك بالزينة تمسونك ويقف كل حين ومحب خلاص خطعظم الرب أما أنا في مسكين وفخير اللهم عني ومخلصي يا رب لا تبطل سبح الرب أيها الفتان سبح اسم الرب ليكن اسم الرب من مشارق الشمس إلى مغربها بارك اسم الرب رب على كل عالي على كل الأمم وفوق السماوات مجد من مصر رب الساكن في العالي الناظر في مطوعين السماء والأرض قيم المسكين من التراب والرفع البائس من الزبالة يجلس مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنة في بيت أم أولاد فرح أهليل ويا يا رب اسمع صلاتي انصت طلبتي وتحقق استجب لي بعدلك تدخل في المحكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حي عدوه وطأد نفسي وأذل في الأرض حياتي أجلسني بالظلمات مثل الموت من الدهور تجر علي روح الطربة فيها قلب ذكرت الأيام الأولى لقيت في كل أعمالك في صناعي كنت أتأمل بصبت إيديك يدي صارت نفسي لك مثل أرض بين الناس تجب لي عاجلا فقد فنيت روحي لا تحبك وقعك عني في الشاب لا بطين في الكب فأسمع في الغداء رحمتك بإن عليك توكلت عرفني يا رب الطريق الذي أسلك فيه لإني إليك رفعت نفسي انقذني من أعدائي فإني رجعت إليك علمني أصنع مشيئتك أنت هو إلهي روح قدوس يديني إلى استقامة من أجل اسمك يحييني بحقك تخرج من شد نفسي وبرحمتك تصلصل أعدائي تهرب جميع مضايق نفسي لإني أنا وعبدك هديله يا من إنجيل معلمنا يوحنا المسيح بركاته علينا أمين في البدء كان الكلمة والكلمة كان عند الله وكان الكلم الله هذا كان من البدء عند الله وكل شيء به كان وغيره لم يكن فيه كانت الحياة والحياة كانت نور الناس والنور أضاف الظلم والظلم كان إنسان مرسل من الله اسمه يوحنا هذا قال الشهادة اليوم كنا بواسطته لم يكن هو نور بل شهادة كان النور حقيقة لأن كل إنسان إلى العالم كان في العالم والعالم ك وكون العالم به ولم يعرفه العالم خصته جاء وخصته لم تقبله الذين قبلوه وأعطاه سلطان يصيروا أبناء الله الذين هو اسمه الذين ولدوا ليس من دم ولا من شيء جسد شيء روح
رأك من الله ولد وكلمة صار جسد محل بيننا، رأينا مجد مثل مجد الأبيه مملوء نعمة وحقا يوحنا شاهد وصرخ هذا الذي قلت عنه إن الذي يأتي بعدي كان قبل حقا كان أفضل منا إحنا جميعا خدمة تلاقي نعمة عن نعمة لأن بموسى أعطى أما نعمة الحق يسوع المسيح صار والمجد لله دائما أمين. أيها النور الحقيقي الذي يدركه الإنسان العالم الذي في العالم البشر كل خليقة الله في الدمجية خلصت أبان الأدم الغوية أعطتك ضمنا من طلقات الموت وأعطينا الروح البيون لتسبحك لباركك قائلين زود سبت رين كي أيوك يا أجر من ماطي عندما أخرج صباح أيها المسيحين تشرب فينا الحواس المضيئة والأفكار المنرية وتغضينا ظلمة الليل نسبحك فين مع داوود سبقت عيلان وقت الصبح لأكله في جميعنا اسمع أصواتنا كعظيم رحمة تنجينا يا الرب بتحننك أنت هي أم النور مكرمة من مشارق الشمس وأريقة المجتمعات يا وليد الله السماء السرية أنت الزهرة المنيرة وغير متغيرة وأم الباقية عذراء أخطارك والروح القدس زرقين لكل ابن التنازل مني وتجسد منك سليني وعطي خلاص للعالم نجي من التجارب ونسبح وتسبيح جديدة نباركه الآن وكل أوان الدار دول الأمين فنسبح مع عليك المجد الله في العالي وعلى الأرض السلام نسبحك نباركك نخدمك نسجد لك نعترف لك نشكرك من أجل محبتك ومجدك أيها الرب مالك الضابط كل الرب الإبن الوحيد يسوع المسيح الروح القدس أيها الرب الإله حمل الله ابن الآب رافع خطية العالم ارحمنا يا حامل خطية العالم اتمنى إليك أيها الجالس على اليمين أبي ارحمنا أنت واحد القدوس وحدك العالي يا رب يسوع المسيح القدس مجد الآب والابن وبارك اليوم وسبح اسمه القدوس من الأبد أمين منذ الليل روح تبكر أوامرك نورا كنت أتركك صفت لي معين باكر لم تسمع غدا تسمع صوت الأمين قدوس الله قدوس القوي حي يموت ولا عمر قدوس الله قدوس القوي حي يموت قدوس الله قدوس القوي الحي الذي يموت الإقام الأموات وتصعد السماوات ارحمنا مجد الآب والابن والروح لنا أيها الثالوث المقدس ارحمنا أيها الثالوث المقدس ارحمنا أيها الثالوث المقدس ارحمنا يا رب اغفر لنا خطايانا واغفر لنا زلاتنا يا رب افتقد مرضى شعبك اشفيهم من اجل اسم قدوس ابانا واخواتنا الذين رقدوا نيحهم يا من هو الخطيه عنا وارحمنا يا رب عنا واقبلنا ليك طلباتنا لك المجد وعزه السجود ان كل ابانا وجعلنا مستحقين نقول بشكر يا ابانا في السماوات قد السماء كذلك نجينا بالمسيح يسوع ربنا نموت سلام لك الممتلئة مجد العذراء كل حين وليلة الله أم المسيح السادس صلواتنا الحبيب يغفر لنا خطايانا السلام ودك لنا النور الحقيقي العذراء القديس اسأل الرب يصنع رحمة معرفة ويغفر لنا خطايا تلك العذراء مريم وليلة الله الشفيع الأمين يا جنس اشفع فينا أمام المسيح ولتينا نعم خطايانا السلام يأتي هذا الملك الحقيقي السلام فخر السنة نسألك اذكرينا أنت مؤتمنة أمام ربنا يغفر لنا نعظمك يا أم النور حقيقة من كنت عذر دي سماري قلت لنا مخلص العالم أنت وخلصنا المجد لك يا سيدنا ونيك من الفخر والتالي من سبات القباش اليهود نسجد لهم جدهم برحب يا رب برحب آمين بالحقيقة نوم بالله الواحد ضابط خير خير السماء والأرض نوم بربنا يسوع المسيح من جلود آب من نور من جلود مساوي الآب وهو الذي به كان كل خلاصنا نزل السماء وتجسد نروح وصول أبعام عهد غلاط السروم وتألم وقوم والخوف في يوم السد وصعد السماوات وجلس عن يمين أبي أيضا يأتي بإيديه يدين أحياء والأموات ليس ممكن ضاع نعمهم بالروح القدس رب الروح انبثق من الآب نسجد له ونوجده مع الآب والابن والكنيسة واحدة مقدسة وأنا أعترف بمعاندية وانتظر قيامتها قدوس الله قدوس القوي قدوس الحي والإيمان سلامة والأرض مملوءتان بمجد وكرمته أيها الآب ضابط الكل أيها الثالوث المقدس ارحمنا أيها الرب إله القوات كن معنا مثلنا معين في شهيدنا سواك اصبع عن سيادنا لا تمنعنا بيها والزهرة التي عملناها بمعرفة غير معرفية الخفية ذرة يا رب اغفر لنا من أجل اسم قدوس دعي علينا برحمتك يا رب ولا خطايا واجعلنا مستحقين نقول بشكر يا بانا لازم السماوات قدس
مناجين وعشرين بالمسيح يسوع ربنا لك الملك والقوة والمجد أمين. أيها الرب إله القوات الكائن قبل الدور الدائم الأبد خلق الشمس النهار والليل لراحة البشر، نشكرك لأنك يا ملك الدور لأنك استنى في هذا الليل وأتيت لنا مبدأ النهار، من أجل هذا نسأل ونطلب معك يا ملكنا ملك النور يشرق نورك علينا ويضيء علينا نور علمك الإلهي، وجعلنا سيدنا أن نكون بين النور وبين النهار كي نجوز هذا اليوم ببر وطهارة بالحسن لنكمل بقية أيام حياتنا بالعصر بنعمة ورفاق محبة الرب يسوع المسيح وموهبة الروح والآن وكل غنى أمين. أيها الباعث النور فالترك مشرق شمس على البرار والأشرار سرع النور يدور المسكونة أنا لعقولنا وقلوبنا وفهمنا يا سيد الحب قبلنا في هذا اليوم الحاضر نرضيك وحرصنا كل شيء الراضي الخطية من كل قوة مضادة للمسيح يسوع ربنا هذا المبارك معه قدوس الآن وكل أولانيين. ارحمنا يا الله كعظيم يا ما في الوقت في كل ساعة في السماء على الأرض مسجودة له ومجد المسيح طويل الروح قصير الرحمة كثير التحمل الذي يحب سكين ورحمة الذي يقول الذي لا يشاء موت القاتل مستمر جواحي الداعي الكل إلى الخلاص أجل الموعد بالخيرات من يا رب اقبل منا في هذه الساعة وكل ساعة في الظهر سهل حياتنا تشد العمل وصيات قدس أرواحنا طائر أقسامنا قوم أفكارنا نقمياتنا شو أمراضنا اغفر خطايانا نجينا من كل حزن من رضي ووجع قلب وحطنا بملائكة القديسين والمعسكر والمحفوظين ومرشدين لنصل إلى اتحاد الإيمان معرفة مجد غير معسول غير محدود فأنت مبارك.